واحلى شاي لابو غالب ولابو غايب. عاشت ايدك. عيوني. شايك اجى بوقته. الف عافية. اقول لك طماطم. عيوني. شايك خو ما حلو مثل كل مرة. انت المحلي. تعيش. استريح عيني استريح. اقول لك ابو غايب حبيبي، اشوف ثالثكم ما موجود. مع الحلال ما يروح هسه يشرف. الله محل طيب. اقول لك صدق ابو غالب، ابو غانم ما من عوايده يتاخر. دعوفه سيجي ودوخنا وما عليه خلقه. لا ما اسمح لك ابو غايب تحكي على ابو غانم. حياتي ابو غانم سوالفه ما حلوة وتوقف هنا. بسيطة، اسهل منها ماكو، جرعة استكانه وينزل وكل شيء ما صاير. وداعتك تخليه ويا العسل ما ينجرع. والله ما اعرف ايش صاير لكم انتم. اقعد وياك تسولف لي على ابو غانم، ومن يجي ابو غانم اشوف تاخذ بالاحضان والبوش، شنو سالفتكم؟ هاي قبل، بس هسه غير شيء، صدقني هسه اذا اشوفه اذا انا سلمت عليه عاتبني. يا معود هسه لا تدوخنا. ابو غانم زدته بصفحة، شلون ما تحسبه احسبه، اخي انا ما اجرعه، ما احبه، ما اريده، اخي تحطه ويا العسل ما ينجرع، حبيبي عيش. يا اخي دهدي ايش بيك انت؟ هسه انا ما ضدك انه ما تجرعه، بس لا تنسى انه ابو غانم يبقى صديقك، لكن انت هم حقك، هي اكو هواي ناس بالمجتمع احنا ما نجرعهم، بس مجبورين، يجيك من اليمين ومن اليسار بوسه وحضنه، نمشيها مو هذا صاحبك. ظل بهاي طيبة قلبك والناس تقفص عليك. طماطة تعال جيب لنا حامض لعمك يا معود لا يصير عنده الضغط. دز على شاي سرعان. حسدني وحبسني. الله يبعدني ويسعدني، شوف جبناهم دياحة صاروا براسنا سياحة. يا معود جنن نفسك وعيش طيب. شنو هاي؟ والله هذا ايش بيه؟ لا الظاهر طابقات عنده. اقول لك هذا صدق شاكي. وها ابو غانم شرف. ولك هالكلي هاي هالكلي هاي هنا رجونا حبيب قلبي. ابو ريحه الطيبة انت قبل شوية طاير شلونك؟ ولك بالله العظيم هذه يكتب علي دم اللي يمشي بالشريان. انت الصاحب خوش الصاحب، الصاحب خوش الصاحب، انا لقيت ثلاثة منك وين الصاحب خوش الصاحب. والله يكتب هذا، بس انا شني احبه من قلبي والله. عمي قلبك منا مو منا. ينزل منا، مو بالهند مو بالهند. اي والله هذا انا احبه خوش زلمة، هذا ابو غالب شني هنا بشر يعني يمشي علي. تسلم حبيبي تسلم، شلونك؟ والله زين. انا ساعة اقول له مشتاق لك، اقول لك عندك مناظر تخرضني؟ ايه عشان تشوفي يا ابو غالب تبى المناظر. بس لحظة حبيبي. ايوه صاير حلو. اشكرك حبيبي، هذا من جمال قلبك. تسلم من جمال قلبك. في حتى صافي فينا يمكن ما جاي ما يعرف انت جمال قلبي. حبيبي الناس معادن وهذا يغار. اي اقول لك يمكن ما تشوفنا زين، انت من الاخر ما تخلي يشوف. من حقك. اي والله. اي شوف هسه شوف جنة واوي هسه يضحك علينا، هذا يغار من عندنا. لا حقك لا حقك. اي والله ما يعرف هذا جمال قلبك. اقول لك ابو غانم شو اليوم متاخر؟ برا اليوم كنت ساعة ابو غانم شوية خطيه تعبانة. هذا الحكي كان يساعد ام غانم. زين بيش كنت تساعده؟ ابو انا كلك كني هي كانت تحكي اني كني الزق بالتنور. وتعرف معزتك عندي شقد يعني شو اقول لك اكبر من هاي الشيخ. لا تقول لي انا عارف استعدك، عارفك تحبني كني. انت حبيب وغالي. عارفك. فكنت حبيبه. وانت اغلى من جاري. الله، هاي اخر قصيدة كتبتها. شوف ايش قد تحبني يا عيني يا اخوي. حبك يظل بالروح مثل الطماطه. اي اعصر زلاطه شوية وحمص وطماطه. تجيب تعالوا كل مني. عيني القعدة وياكم كلش حلوة، بس عندي شغله صغيرة واجي. افتهمنا. تعرف ايش في هذا؟ بابا هذا حتى سكري بس ما يقول. اقول لك انت هذا اللي تجيب لي، اي والله العظيم ما اجرعه، بس انا لعيونك واقف لي هنا واني دا اعرص بيه. هذا تعرف ايش فيه؟ هذا يخابر عندي ومن ولدي، إيه هذا والله العظيم ما كنتش السال هذا، يعني خاطرك ترى انا محترمه وقاعد وياه. ايوه انتم ما اعرف ايش فيكم، واحد ينطق الثاني وقبل شوية تتباوسون، ترى اني حرت بيناتكم، اذا بطلوا هاي السوالف كلتنا عندنا شيبة. هذا حبيبي طب علي يمك. انا ضارب اليمك حبيبي. افتهمتوا شيء؟